السلام عليكم. هو المنهجية اللي دار المغرب هي منهجية مزيانة صائبة، على حقيقتاش كانوا دي ميزور اللي تاخذوا مبكرا قبل الدول الأخرى وكانت في الصميم. علاش؟ على حقيقتاش طبيعة هذا الفيروس اشنو هو؟ الطبيعة ديالو خصكم تعرفوا جوج الحوايج. أولا 80% ديال الناس اللي ممكن يكون معادين يكون عندهم الفيروس وما عندهم حتى شي مشكل، غادي يصحوا وغادي المسائل تمشي على حالها. وكاين المشكل الاخر هو داك الناس اللي ما عندهمش الاعراض وكي كاينه كونتاميناسيون، كاين تفشي ديال الداء في المجتمع. على حقيقتاش هذاك السيد هو عنده الفيروس وما عارفوش، على حقيقتاش ما عندوش اعراض وكيدير التفشي. هذا الشيء علاش هذا الحجر الطبي مزيان. زياده على هذا الشيء اللي تزاد ديرنييرمون هو البور ديال الكمامات اللي يكون اجباري باش والتخالط الاجتماعي، خاص التباعد الاجتماعي اللي خاصو يكون مثلا كنت مع شي واحد على 1 متر ولا 1 متر ودمي باش نقصوا ما امكن من هذاك التفشي. كاينه قضيه اخرى اللي هي ديال الهرم التسكاني ديال المغرب بالنسبه للهرم التسكاني ديال اوروبا. كاينين اوروبا دار المغرب دار الكونفينمون، ولكن خصنا نعرفوا واحد القضيه، هو الهرم التسكاني ديال المغرب اللي الى ما خفتش يكون عندي داك الشيء غلط، اللي هو 90% ديال الناس في المغرب عندهم قل من 60 عام. في اوروبا ماشي هادشي، ماشي هذا هو البورسونتاج في المغرب كاين 30% ديال الناس عندهم اكثر من 60 عام. دونك الكونفينمون سا كونسيرن الناس المسنين، خاصها تكون سا دوا كونسيرني الناس المسنين والناس اللي عندهم ضعف في المناعه. دونك حنا عندنا في المغرب طوندوني بلا 90% ديال الناس عندهم قل من 60 عام و10 ولا 15% ديال الناس اللي اكثر من 60 عام. زعما كان خاص الكونفينمون تكون اجباريه وبطريقه زعما صارمه الناس اللي عندهم السن واللي عندهم امراض مزمنه، والناس الاخرين حتى كان اختلاط نوعا ما ماشي، حتى كان الكونفينمون ماشي ريسبكتي بطريقه صارمه ماشي مشكل. علاش؟ على حقيقتاش واحد الوقيته حنا غادي نقولوا وانت غادي سالي هذا الشيء. دونك انت غادي سالي هذا الشيء فاش دابخي لي زيتود هو فاش يكونوا 50 ولا 60% ديال لا بوبولاسيون عندها مناعه ضد هذا الفيروس. وانا كنظن 20 افريل ما يمكنش الناس غادي يخرجوا. اللي ممكن يدار غادي يكون خروج اللي غادي يخرج الاخر هما الناس المسنين اللي عندهم امراض مزمنه، هذه مفروغ منها. اللي غادي يخرج في الاول ربما لي جون وبطريقه كيف قلنا متدرجه وبطريقه استدراجيه وعلى حساب المناطق. مثلا بحال دابا الا شدينا الدار البيضاء مراكش هي الاولى ومتر كاري عاد تابعها الدار البيضاء، ربما هادو غادي يكونوا هما الاخرين. دونك البلايص اللي ما فيهمش تفشي الفيروس بزاف هما اللي غادي يكونوا الاولين، واللي عندهم بزاف هما اللي غادي يكونوا الاخرين، وغادي يكون داكشي تدريجي. سيتادير لي جون هما الاولين ولي موان جون هما الاخرين. يتفتحوا المساجد ويعودوا ويتحلوا المقاهي هذا القضيه مستبعده في 20 افريل، ربما تكون من بعد ولكن ماشي في 20 افريل. هنا على مستوى المصحه كنتعاملوا مع الوافدين للمصحه مع كل واحد كانه حامل الفيروس. يعني ملي يدخل المصحه كيغسل يدو وكنديروا ليه كمامه وقائيه. وكاين عندنا كاين ان انفيرمي داكوي ديال الاستقبال اللي غادي كيستقبل كل واحد لابس سور بلوز وداير هاد الوقايه ديال الراس وديال الكمامه ولي غون، وكيدير كيسول المريض اشنو عنده والاعراض اللي عنده. الا كان شك
في ديال هادشي ديال انه حامل الفيروس كندخلوه في واحد لاصال محميه وكنصيفطوه على المستشفى لاستعمال لي تيست، ولا ما كانش عنده الاعراض عاد ديك الساعه كيدخل لكلينيك. والناس كاع اللي واردين على الكلينيك كيكونوا عندهم لو بور ديال الماسك اوبليغاتوار، والطاقم الطبي والشف الطبي كلهم كيكون عندهم وقايه ديال الراس وديال الفم وديال اليدين بليكو. وحنايا دو توت فاسون بحكم المصحه الوحيده اللي كاينه في القلعه راه كنستقبلوا الناس الوافدين على المصحه اللي عندهم مشاكل مستعجله اللي ماشي هي اللي ما عندهاش علاقه بالفيروس، اللي عنده مصرانه زايده، اللي عنده اكوشمون، اللي عنده سيزاريان، اللي عنده اوكلوزيون، اللي عنده شي حاجه اللي مستعجله. دونك كاع في المدن المغربيه كيخصوا مصلحه اللي كتستقبل الكوفيد 19 ومصحات اخرين اللي كتستقبل الناس اللي ماشي كوفيد 19. ونيفو ديال القلعه المستشفى الاقليمي هو اللي عنده هذه المهمه ديال استقبال كوفيد 19. حنا ونيفو ديال الكلينيك ما عندناش هاد العمل هو استقبال المجالات اللي ماشي كوفيد 19 كيف قلت لكم قبيله، اللي عنده مستعجلات اخرين ديال الولاده، ديال اللي عنده مصرانه الزايده، اللي عنده فيزيكول، اللي عنده هورس، اللي عنده شي حاجه مستعجله اللي ماشي فيروس كورونا. راه يمكن لا فايتين سامعين بالله مثلا في فرنسا، في المانيا، في اسبانيا كيديروا ما بين 20 حتى 100 الف تيست في النهار. هنا في المغرب يلا واصلين 3000 على حقيقتاش السياسه اللي دايرين هنايا ماشي هي ديال اوروبا. وفاش كنديروا دونك ما كنديروش لي تيست بزاف، دونك فورسيمون راه كاين شي ناس اللي غاديين ما دايرينش لهم لو تيست وعندهم لو فيروس وكيمشيو عند الخضار وكيمشيو عند الجزار وكيمشيو عند لي غراند سورفاس كيفشيو الفيروس بطريقه غير مباشره. غير هي خصها تعرف باش شي واحد اللي بورتور سان ما يمشيش يدير يكونتاميني واحد اللي بوتونسيالمون يكون مريض يمرض غرافمون، هو المسنين وهما اللي عندهم امراض مزمنه. هذا هو المشكل. كانوا ماتوا شي 50 جو كرو في ايطاليا 50، ولكن ايطاليا راه كان فيها 100,000 مالاد، 100,000 دون شي 20,000 اللي دازوا في لاغيا، 30,000 اللي اوسبيتاليزي. دونك حنا كندخلوا في ديك لا مورتاليتي ديال تقريبا العاديه.